السلام عليكم. هاد الايامات دزت على المكتبة وانا كنلقى واحد الكتاب، العنوان ديالو كيف اتتكلم اللغة الاسبانية في 5 ايام بدون معلم. قلت مزيان، في 5 ايام تعلم اللغة بلا معلم. قلت مزيان، شريت داك الكتاب. كنلقى كتاب اخر عاود ديال الانجليزية، واحد ديال الالمانية حتى هو عاود كذلك فيه في العنوان ديالو كيف تتكلم الانجليزية في 5 ايام بدون معلم. قلت مزيان، هذه خيره كاع بلا معلم نقرا مزيان. فعلا شريت هاد 3 ديال الكتب، واحد ديال الالمانية، واحد ديال الانجليزية، واحد ديال الصبنيوليه. جبتهم للدار بقيت نقرا فيهم، حفظت هذاك ديال A B C مزيان، دوك الحروف حفظتهم كاملين، وليت تنلقي الكلمة مع الكلمة وليت مزيان. قلت غادي نخدم دابا، انا تعلمت 3 ديال اللغات في 5 ايام بدون معلم، مزيان. فين غادي نمشي نخدم؟ مشيت للباب ديال la frontière في بني صار، ما بين مليليه وبني صار. قلت هنا غادي نخدم، نتمعش هنا شي شوية. فعلا واحد شوية كيخرج واحد الصبنيولي، الصبنيولي ما فيه لا هادي لا هادي. قلت له buenos días dónde va، دار فيا ها، شاف فيه واحد الشوفه ديال المغاربة النيت، هو يقول لي واش عندك شي شغل ما تقضي؟ ويلي الصبنيولي هضر معايا بالعربية وانا ندوخ، زاد بحالو. بقيت مع مسيري حاضي الناس اللي خارجين من la frontière باش نتمعش شي شوية. وانا كنلقى كذلك واحد خينا داير واحد ال sac على ظهرو، داير واحد الحلقة هنا، داير واحد الحلقة هنا، والشعر مكريبي، السروال كاع مقطع. قلت هذا ما يكون غير شي الماني. قلت له hallo Deutsch، قال لي ja ich Deutsch. قلت ich muss dir mich sprich mit dir ja، يعني باغي نتكلم معاك. قال لي واه تكلم. قلت له wo gehen Sie، هو يرد عليا بالعربية حتى هو قال لي غادي نادور. ها مهمتي حتى انت كتهضر العربية. قلت صافي مبقى ما يدار، ولا حتى النصارى تيهضروا العربية والريفيه هنا عندنا بعدا في هذه المنطقة ديالنا. اش غادي ندير؟ جيت بحالي وانا كنلقى شي ناس مجموعين كيهضروا على الحليب، الزيادة في الحليب، الحليب الحليب الحليب. قالوا الناظوره زادوا في الحليب وفي وجده ما زادوش في الحليب. كيفاش؟ علاش الناظور زادوا فيه وفي وجده ما زادوش؟ شكون اللي دار هاد الزيادة؟ قالوا بالكيران. قالوا ودي راه بالكيران هو اللي زاد في الحليب. قلت لهم ودي انا بالكيران مالو البقر ديالو ولا هو اللي كيبيع الحليب باش يزيد لكم في الحليب ولا عنده الكراوات؟ بالكيران تنظن انا بعيد على هاد الشيء، غير كتمسحوه في بالكيران. هاد الشيء ديال الزيادة راه من بكري، من بكري هي الزيادة طالعه هابطة. شوفوا غير الزيت بشحال كتسوى واحد الوقت، والسكر بشحال كان تيسوى واحد الوقت، وبوتاكاز بشحال كان تيسوى واحد الوقت. يعني هاد الشيء كانت زيادة من بكري، ماشي حتى جا بالكيران. والصراحة تقال، بحال دوك الناس اللي مشاو داروا المسيرة حدا باب الدار ديالو تيعايروه. علاش يعايروه؟ علاش يهزوا اللافتات ويخسروا في الهضرة؟ زادوا في الحليب كاين حل، ما نغوتوا على بالكيران، ما نهرسوا، ما نخسروا هضره. اش غادي نديروا؟ حنا المغاربة غادي نتفقوا، الا كنا كنتفقوا غدا سيدي ما نشريوش الحليب، المغاربة كلهم ما يشريوش الحليب، هذاك الحليب غادي يخسر وغادي يضيع. وشكون اللي غادي يضيع؟ هما اللي غادي يضيعوا ماشي حنا. ومالنا حنا ما نصبروش واحد النهار ما نشريوش الحليب؟ نصبروا نهار يومين 3 ايام ما نشريوش الحليب، هما اللي غادي يضيعوا. هذا هو الحل ديال المسيرة. قلت لهم اخا ما كاين مشكل، ما عليناش. جينا نوقفوا الطاكسي، ما لقينا لا طاكسي لا والو، اضرابات، غوات، الطاكسيات التهرس، تيقول لك ممنوع شي car يخرج غادي يتهرس، شي طاكسي غادي يخرج غادي يتهرس. علاش هادشي عاود؟ قال لك الشباط راه مرونها. مال الشباط؟ قال لك بغى يرجع هو في الحكم، بغى يحيد بالكيران باش يرجع هو. علاش؟ عندهم تصفيات حسابات بيناتهم. ايوا قول لك جابوه حتى الحمير، حتى الحمير جابوهم دايرين المسيرة. سبحان الله مبدل الاحوال، الحمير ولاو كيديروا المسيرة. قلت هدا هادوك العفاريت والتماسيح اللي كانوا كيهضروا عليهم في البرلمان ها هما بانوا، هادو هما العفاريت، هادو هما التماسيح نيشان. اللي بغيت نقول لهادوك الناس، دوك المواطنين اللي خرجوا مع شباط، راكم ناعسين، خصكم تفيقوا، ما تبقاوش ناعسين. راه اهل الكهف نعسوا 300 سنة و9 سنين وفاقوا، انتم راكم عاد ناعسين. راه تيضحك عليكم داك شباط، راه غادي يصيفطكم العين قادوس. وإلا تسدوا عليكم البيبان في عين قادوس راه ما يعرفكم لا شاباط ولا شي واحد، راه غادي يتحيد بالكيران ويجي شاباط ولا يجي شي واحد بلا شاباط. راه كذلك هذيك الزيادة غادي تكون والتكرفيس غادي يكون. وثانيا حنايا واش كنا مطفرينها قبل ما يكون هاد بالكيران؟ وراه حنا ديما هكذا، حالتنا هي حالتنا بلا بالكيران ولا بالكيران، غير حنا بغينا نمسحو في بالكيران. راه بغا يخلقوا لنا واحد المشكلة كبيره، لان ما انت شوف مرسي، الحزب ديال مرسي والحزب ديال السيسي هما تيتقاتلوا في الشوارع، واحد تيقتل واحد. هذاك الشيء اللي بغاو يخلقوا عندنا هنا في البلاد، وراه حشومه عليهم. شوف غادي نقول لكم واحد الهضرة، قسما بالله العظيم راه شحال من دولة اللي كتسنى غير فوق توقع شي مشكلة في المغرب، surtout هاد الجزائر. وإلا وقعت الله يستر، الله يستر، وقعت علينا شي مشكلة في المغرب، راه الدولة الوحيدة الاولى اللي غتشفى فينا هي الجزائر، خصكم تعرفوها. اللهم نخليو سيدنا، وسيدنا هو اللي كيتشن، سيدنا هو اللي كيدور على المدن، سيدنا هو اللي تيقابل. ايوا صافي بركة في سيدنا، صافي نخليو غير سيدنا. علاش حنا غادي نديرو هاد شاباط ولا نديرو شي واحد اخر ولا نضغطوا ولا نهرسوا ولا نتقاتلوا؟ لا صافي سيدنا في الكافيه ونخليو سيدنا. مال سيدنا ما كيدورش على المدن، ياك اي مدينة هو اللي كيدخل، هو اللي كيتشن، هو اللي كيعطي الاوامر، هو اللي كيدير. ومن على هاد الاحزاب، من على هاد السياسة، ومن على هاد الغوات، ها اللي عنده شي حساب بيناتهم يفكوه بيناتهم بلا الشعب، بلا ما تدخلوا الشعب للمشاكل. خليو الشعب tranquille، ما تبقاوش تضحكوا عليهم، ما تبقاوش تضحكوا على المواطنين، وخليو المواطنين عليكم في التقار. هادشي اللي بغيت نقول لكم. الا عندك شي حساب شابط مع شي حد، ما تدخلش الشعب المغربي في المشاكل وتخليهم ياكلوا العصا والحباسات وانت تبقى تفرج فيهم. هادشي اللي بغيت نقول لكم انايا.